يا شام، أنت قلت ينصر دينكم، بس الظاهر إنه نحن التزامنا في ديننا طلع درويش أو بسيط. 3 أيام وشام عم بتصيح في المشفى، 3 أيام وبيقولوا جايين، وجاي الطيارة ورايحة الطيارة وعم تجي الطيارة، وإجا الضابط الفلاني وجاي الوزير الفلاني وجاي الكذا. ليش لا تنسق وليش لا تقبل تنسيق طبي يصير في عندك إنك تدخله، والمصايب عندك كثير. أنت الله يعينك، نحن بنعرف هذا الشيء وبنعرف كثير، بس نحن أولادنا أولى فيهم. نحن منا قطط ونحن منا كلاب، ولا كلب، كلب صغير هالقدو بتتحرك هليكوبترات وبتتحرك طيارات لحتى تطالعوا، وبتتفاخر الدول والإعلام. ما هو أنتم كمان عملتوا إعلام كلياته مشان قط ومشان حمار مدري وين موجود بأي جورة وبكذا. طبعا هو حيوان وهذا يستحق إنه حدا يساعده. عاملونا معاملة الحيوانات، ما بدنا معاملة البشر. ترى نحن هون وناس أعزاء وأطفالنا أعزاء. شام وعمر هني مثال واحد لمئات الأطفال.